السلام عليكم طلابي أحبائي أعزائي طلاب الصف الثالث الإعدادي. نتحدث اليوم عن نص بعنوان سفينة نوح، وهذا النص قصة أو جزء من قصة سيدنا نوح بالتحديد. وهذه الآيات في سورة هود، وهذه آيات حفظ أحبائي. طبعا هذا جزء من الآيات، جزء من قصة سيدنا نوح. بدأت هذه الآيات، هذا هو النص أمامكم، من الآية 36 إلى الآية 42. طبعا نتكلم سويا عن بعض المعلومات عن سيدنا نوح. سيدنا نوح ظل يدعو قومه الذين كانوا يعبدون الأصنام 950 سنة، أي دعاهم 1000 إلا 50، ولم يستجيبوا لهذه الدعوة إلا عدد قليل منهم. لذلك أمره الله سبحانه وتعالى أن يصنع سفينة في مكان بعيد عن البحر، أي في الصحراء. لذلك كان قومه يمرون عليه ويسخرون منه، وكان مما كانوا يقولونه: من أين يأتي الماء لهذه السفينة؟ لذلك نتعلم في هذه الآيات والنص القرآني بعض ما هذه القصة وماذا فعل سيدنا نوح وبما أمره الله سبحانه وتعالى. بدأت الآيات بالفعل المبني للمجهول: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. البناء للمجهول للعلم بالفعل، وهو الله سبحانه وتعالى هو الذي يوحي إلى نوح عليه السلام بما أوحى الله إلى نوح. أوحى الله إلى نوح أنه لن يؤمن من قومه إلا من قد آمن، أي أنك لن يؤمن معك يا نوح إلا العدد الذي آمن من قبل. فنهاه بعد ذلك: فلا تبتئس، أي لا تحزن بما كانوا يفعلون من عبادتهم للأصنام. ثم أمره الله سبحانه وتعالى: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا، أي هيصنع الفلك بعناية ورعاية ووحي من الله سبحانه وتعالى. ثم ينهاه: فلا تخاطبني ولا تخاطبني في الذين ظلموا. طب لما يا رب؟ لما نهى الله سبحانه وتعالى سيدنا نوح عن التحدث في الذين ظلموا؟ لأنهم مغرقون، ده تعليل لما قبله، وأسلوب مؤكد: إنهم مغرقون، أسلوب مؤكد بإن. طبعا نتيجة لظلمهم كتب الله عليهم الغرق والهلاك بالطوفان. ويستمر سيدنا نوح في صنع السفينة ويصنع، ويعبر القرآن الكريم بالفعل المضارع ليدل على الاستمرار والتجدد واستحضار الصورة. ويصنع الفلك، والفلك السفينة هو اسم مفرد وجمع في ذلك من نفس الجنس، مفرد وجمع. وكلما مر عليه ملأ من قومه ماذا كانوا يفعلون؟ والملأ جمعها أملاء. مر عليه، وكلما أداة شرط أدت أو تؤدي أو تدل على الاستمرار والتكرار. أن أصحاب الجاه من قوم سيدنا نوح عندما يمرون عليه يسخرون ويستهزئون منه. قال: إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وصف الله تعالى الذين كفروا بأن يأتيهم عذاب. هذا العذاب موصوف بالخزي والمهانة، يخزيه، وأيضا موصوف بأنه مستمر، عذاب مقيم على الكفار. هذا الجزء الأول من الآية. طب كيف علم سيدنا نوح بأمر السفينة، بأمر الفيضان والطوفان؟ علم بأمر السفينة من الله سبحانه وتعالى كما قلنا. أما بأمر الطوفان والعلامة إيه؟ حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور، أي خروج النار، خروج الماء من النار. طبعا التنور هو كالفرن الذي يخبز فيه
الخبز. تخرج النار شغالة، يخرج منها تخرج منه الماء، فيكون هنا بداية الطوفان. لذلك أمر الله سبحانه وتعالى سيدنا نوح بأنه عندما يرى هذه العلامة كن نحمل فيها من كل زوجين اثنين، أي يركب في هذه السفينة من كل مخلوقات الله زوجين، ذكر وأنثى. وأهل سيدنا نوح المؤمنين، أما الكفار أو لم يؤمنوا لم يركب مع سيدنا نوح. وطبعا هيركب السفينة معه المؤمنون الذين آمنوا وكان عددهم قليل. ثم يقول اركبوا فيها بسم الله مجراها، بسم الله تبركا وتعظيما لله في وقت سيرها ووقت وقوفها، وهذا تضاد يوضح المعنى القوي. إن ربي لغفور رحيم، أسلوب مؤكد بإن واللام، يؤكد على كثرة مغفرة الله سبحانه وتعالى وكثرة رحمة الله سبحانه وتعالى. ثم يصف الله سبحانه وتعالى السفينة وهي تجري بهم في موج كالجبال، يدل على علو وشدة الموج. هنا رأى نوح ابنه وكان في معزل، أي كان في مكان بعيد، فتتغلب عاطفة الأبوة على سيدنا نوح وينادي ابنه يا بني، أسلوب نداء. بني تصغير، كلمة بني تدل على الحب والحنو الشديد والحنان. يطلب منه سيدنا نوح أن يكون معه في السفينة، اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. ولكن أحبائي كما تعلمون أن هذا الولد عصى أباه وأصر، فكان نتيجة العصيان والإصرار على المعصية هي أن يكون مع الغارقين من الكفار. أحبائي هذا قليل من كثير في قصة جميلة، قصة سيدنا نوح. أحبائي تعالوا سويا هذه اللغويات لكم أن تعيدوها ولكم أن تقرؤوها وتستوعبوها جيدا. التذوق الفني كما قلنا ووضحنا، أوحي بناء الفعل المجهول للعلم بالفاعل وهو الله تعالى. إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، أسلوب مؤكد بإن وقد، أسلوب مؤكد وأسلوب قصر أيضا مؤكد بالنفي والاستثناء. فلا تبتئس، أسلوب نهي غرض النصح والإرشاد. بما كانوا يفعلون، استخدام ما الموصولة يفيد الإيجاز والاختصار. واصنع الفلك، أسلوب أمر غرض النصح. بأعيننا وحينا، العطف بالواو يفيد التنوع والتعدد لأشكال العناية والرعاية الإلهية لسيدنا نوح. لا تخاطبني في الذين ظلموا، أسلوب نهي غرض التحذير. إنهم مغرقون، أسلوب مؤكد بإن غرضه التقرير وعلاقته بما قبله تعليل. ويصنع الفلك، الفعل المضارع كما كنا يفيد الاستمرار في الصنع، يتواصل وبدون تعب. وكلما مر عليه ملأ من قومه، كلما أداة شرط تفيد الاستمرار والتكرار. ملأ يوحي بكثرة الكفار والمستهزئين. وكلمة ملأ جاءت نكرة للتقليل والتحقير. سخروا منه نتيجة للشرط قبلها، أن تسخروا منا فإنا نسخر منكم، أسلوب شرط غرضه التقرير كما قلنا. فسوف تعلمون من يؤتيه عذاب يخزيه، أسلوب تهديد غرضه التخويف والتحذير. وتنكير كلمة عذاب أفاد التهويل. وصف كلمة عذاب بيخزيه، يوحي بمدى المهانة التي سيتعرض لها الكفار. عذاب مقيم كناية عن استمرار عذاب الكافرين دون انقطاع. العلامة التي عرف منها سيدنا نوح بداية الطوفان والعلاج
هو نبع الماء من التنور كما كنا، وقلنا التنور ما يخبز فيه ويحفر على وجه الأرض. يا بني، المراد هنا ابنه يام، وسوف نتعرف على أسماء أبناء سيدنا نوح في نهاية حديثنا. كما كنا مجراها سيرها في الماء، مضادها مرساها. رحيم كثير الرحمة، جماعة رحماء، مضادها قاص. مرساها توقفها، رسوها على الشط. معزل منأى، والمراد مكان بعيد معزل. من اسم موصول بمعنى الذي، زوجين ذكر وأنثى كما كنا ووضحنا. مفرد زوج. إليكم أحبائي التذوق الفني. حتى إذا جاء أمرنا إن استعملنا ناء متكلمين، مع أن المتكلم واحد وهو الله تعالى للتعظيم. وفار التنور كناية عن اشتداد الأمر واحتدامه. احمل فيها من كل زوجين اثنين، أسلوب أمر غرض الإلزام. من كل زوجين اثنين وأهلك، العطف بالواو أفاد التنوع والشمول والعموم. وما آمن معه إلا قليل، طبعا أسلوب قصر مؤكد بالنفي والاستثناء، يؤكد على أن عدد المؤمنين مع سيدنا نوح كان قليلا جدا. اركبوا فيها، طبعا أسلوب أمر غرض الإلزام. بسم الله كناية عن التبرك وحسن الاستهلال كما كنا. مجراها ومرساها تضاد يبرز المعنى ويوضحه. إن ربي لغفور رحيم، أسلوب مؤكد بإن واللام. لغفور رحيم استخدام صيغة المبالغة يدل على سعة مغفرة ورحمة الله تعالى. موج كالجبال، تشبيه للموج في ارتفاعه كأنه جبال، ليوحي بالارتفاع والقوة. وكان في معزل، إطناب غرضه التوضيح. يا بني أسلوب نداء غرضه الحرص والتنبيه أو الإشفاق والرحمة. وكلمة بني كما وضحنا جاءت على صيغة التصغير لإظهار الحب والحنان. اركب معنا، أسلوب أمر غرض النصح. ولا تكن مع الكافرين، أسلوب نهي غرض التحذير. أحبائي، نصل إلى بعض من الأسئلة على النص وتوضح لنا الفهم والاستيعاب. أسمع أحدكم يقرأ وأسمع الإجابات. لماذا أمرنا الله سيدنا نوح عليه السلام بصنع السفينة، مع أن الله كان قادرا على أن ينجيه بدون السفينة؟ ليبين قيمة العمل. ماذا كان يقول قوم نوح؟ كانوا يسخرون منه بقولهم أين الماء الذي ستجري عليه تلك السفينة، حيث بعدها تماما عن الأنهار والبحار. ما موقف نبي الله نوح من سخرية قومه؟ لم يلتفت لقولهم، وكان يتوعدهم بأن عذاب الله آت جزاء تكبرهم وعنادهم، فسوف يأتي اليوم الذي سيسخر فيه المؤمنون. نصل إلى النهاية. ماذا كان يحدث لو آمن قوم نوح عليه السلام؟ لم يعذبوا، ولم يحدث طوفان، ولم يغرقهم الله، سيمدهم الله بالمال والبنون وينعم عليهم بالخير والوفير. ما الموعد الذي حدده الله تعالى لتحرك السفينة؟ بما أمر نبيه نوح عليه السلام. كان في بيت نوح عليه السلام تنور يخبز فيه، فعندما يفور التنور بالماء يخرج. ومن آمن معه إلى السفينة، وأمره الله أن يحمل في السفينة من كل زوجين اثنين من جميع الكائنات حتى يحفظ النسل. ماذا عرض نوح على ابنه؟ كما كنا عرض علي أن يركب معه في السفينة، ولكن الابن رفض وعصى وقال سيأوي إلى جبل يحميه ويعصمه من الماء، وكانت النتيجة الغرق بكفره وعناده. من هم أبناء نوح عليه السلام؟ كما قلنا من قبل، يام وده الابن الكافر الذي غرق. حام سكن في قارة أفريقيا. سام سكن منطقة الشرق الأوسط. يافس سكن في منطقة أوروبا. أحبائي، نلتقي في حلقة قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.